شباب رايحين نمشي للحسين، ماكو داعي لهالهوسة والضحك الزايد والشقة الزايد والمدري شنو الزايد ولا كذا. وأنا شايف ببعض مواقع التواصل قايمين يدورون مواطن الفكاهة بالمشي أو شنو قفشات، وهذا هيك يسوي، واحنا هم نرصد هذا بالموكب عنده فالطريقة مضحكة. شنو مضحكة؟ انا مسبيت لزينب، انا والضحك شنو؟ انا عندي فاتحة، انا والضحك شنو؟ تعذب، جزاك الله خير، لا تعذب بطريقة فكاهية حتى تضحكنا، لا تضحك الناس، الناس ما جاية تضحك، الناس عندها مصيبة، فانت هم ابتعد. ساعة عندك حسينية، عندك موكب، عندك كذا. إظهار الحزن والابتعاد عن المزاح الزائد، لا بالواقع ولا على المواقع.